نمك نمك. في ازاز رفيق مكسور منيح ولا مطفور؟ كل شيء كاب، ثيابك، رزقك، اغراضك الشخصيه، ذهباتي، كل شيء كله ما بين شيء، كله كله راح بالردم، ما في شيء ابدا. كنا عم نشتغل هون قريب من الضربه، حد الضربه. صارت الضربه، ركضنا على محل اللي صارت الضربه، يعني احنا كنا موجودين بالمنطقه يعني. صرنا نشيل الجرحى وحطهم على جنب وهيك والله يساعد العالم. جرحى بالارض وشهداء وقتلى هيك.